Bismillahirrahmanirrahim. Donc, on va continuer sur le cours des collections. Comme la dernière fois, on a les tableaux. Donc, aujourd'hui, d'abord, on dira les listes, ce qu'on appelle les listes génériques, ou ce qu'on appelle les array lists. Les array lists, donc, on va les tableaux. Donc, il y a أنواع أخرى ديال les tableaux هما اللي غالبا غتخدموا بهم إن شاء الله في الوطني. يعني ركزوا معايا، راه بحال لي طابلو. دونك باش نوريكم بالله سي لا ميم شوز تقريبا، نفس ليكزيرسيس اللي درنا قبل في لي طابلو. غنحولوا لي زري ليست. غنبدا بلي زري ليست عاد ندوز لي ليست جينيريك. دونك الطابلو العادي ستاتيك كيفاش كنا تنديكلاريوه بحال هكا. دونك كليون تي ايكال نيو كليون، عندنا كما قلنا كلاس كليون شنو فيها النون والبرينون والنومبر دو فرير ولاج وفيها الكونستركتور وفيها تو سترينغ. دونك دابا باش نديرو array list نكتبو array list تي ايكال نيو array list. صافي حنا ديكلاريت ان طابلو ولا اون كوليكسيون التيب ديالها تتسمى array list. تري بيان. هنا غومارك، راه ما كنتيش داير هاد يوزين سيستم بوان كوليكسيون غتعطيك ايرور، راه لاحظت. دونك ضروري هنا كاين اللي تينقص عليها الاساس ديال النقاط في الامتحان. دونك هنا خصكم ضروري ديروا يوزين سيستم بوان كوليكسيون. دونك يوزين نكتبوها ولا ندير نيشان من هنا. دونك يوزين سيستم بوان كوليكسيون، هي هاد النيم سبيس سيستم بوان كوليكسيون هو اللي فيه لي لا كلاس array list. دونك هاد لا كلاس array list كاينه في هذيك سيستم بوان كوليكسيون. دونك تكرينا واحد تي طابلو array list دابا غنخدمو به. هنا شنو الفرق بين الطابلو العادي و array list؟ بلاصه ما دير تي دو زيرو ايكال نيو كليون كما كنا دايرين راه لاحظتو في الطابلو العادي، هنا خصها تخدم لا فونكسيون اد. هنا كاين دي فونكسيون زوينين زايدين، دونك تدير ديريكتومون تي بوان اد وهنا تدير لوبجي. دونك هنا array list لافونتاج ديالها بارابور الطابلو عادي، الطابلو راه لاحظتو ديكلاريناه ديال لي كليون. اما array list خليناها جينيرال، يعني تقدر تاجوتي في لي كاز ديالها لي تيب اللي بغيتي. تقدر الكاز الاولى ديرها كليون، الكاز الثانيه ديرها حاجه اخرى، انسي دو سويت. ولكن غالبا حنا غنخدموا بنفس لو تيب غالبا، لان لي زري ليست الطابلو لي كاز ديالو تيكون التيب ديالهم اوبجيكت. كل كاز التيب ديالها اوبجيكت. اوبجيكت قلنا هي لا كلاس جينيرال اللي تيريتيو منها كاع لي كلاس في السي شارب. علاش خلاو التيب ديال لي كاز ديالو اوبجيكت؟ باش انت الكاز تحط فيها اللي بغيتي، حيت اي كلاس حطيتي في هذيك لاكاز غتقبلها لان تتيريتي من اوبجيكت. دونك ما علينا. دونك تدير تي بوان اد وهنا دير واحد لوبجي. لازم دير كونستركتور، تقدر دير هنا كونسول بور ريد لاين، كونسول بور ريد لاين، انت بوان بارس كونسول بور ريد لاين، انت بوان بارس كونسول بور ريد لاين، ولا تكري ان اوبجي سي ودير تي بوان اد سي انسي دو سويت. بحال دابا هنا اوتوماتيكمون ملي تبدا تاجوتي دي كاز، بحال دابا هنا اجوتي 3 كاز، اوتوماتيكمون الطابلو تيتزادوا ليه لي كاز. في الاول تيكون الطابلو فيد الطاي ديالو زيرو، ومن بعد تبدا تاجوتي ليه لي كاز. تري بيان. من بعد داكشي الاخر تقريبا نفس الحاجه. بغيتي تافيشي الطابلو فور ايتش كليون ا ان تي كونسول بور رايت لاين ا بوان تو سترينغ، نفس الحاجه بحال الطابلو العادي. تقدر ديكلاري واحد لوبجي كليون سي ايكال نيو كليون. وشنو غدير؟ كاينه لا فونكسيون اندكس اوف. تري بيان. تدير تي بوان اندكس اوف باش تعطيها السي، باش تعطيك الانديس ديال السي. بحال قبيله تقريبا في الطابلو العادي. دونك لا ديغنيغ فوا درنا الطابلو العادي كاين هاد اندكس اوف، غير حنا تنديرو الراي بوان اندكس اوف. هنا دابا لا، تدير سميت لو طابلو. راه لاحظتوا راه كاين اختلاف في ليتيليزاسيون ديال لي فونكسيون. هنا تدير سميت لو طابلو بوان اندكس اوف باش تعطيها لوبجي اللي بغيت تقلب ليه الانديس ديالو. راه كاين تتريتورني لك الانديس ديالو، ما كانش كاين تيريتورني لك موان زان. وفي هذه الحاله نفس الحاجه بحال لي طابلو كما قلت لكم تروتورنا موان زان. علاش؟ حيت هاد السي واخا عنده نفس المعلومات ديال هاد عالمي فاتي، ولكن المشكله راه سيت ان اوتر اوبجي. قلنا هاد اندكس اوف تدير لا ريشيرش باغ ريفيرونس، خص يكون بحال دابا هذاك السي هو اللي اجوتيتيه في الطابلو. دونك هنا تعطي شي لا بوزيسيون ناقص واحد، يعني ما كاينش. ولكن راه درت دابا تي بوان اد سي، يعني دابا داك السي نفسه اجيتوتو في الطابلو. نعاود نافيشي الطابلو غنلقى راه تزاد فيه كاز. دابا درت اي ايكال تي بوان اندكس اوف سي ولا بوان لاس اندكس اوف سي، راه لاحظتوا ما تنديروش الراي بوان، تنديرو نيشان. هادي ساهله، تدير سميت طابلو بوان لا فونكسيون. دونك هنا غتعطيني
الانديس ديالو هو شحال؟ هو 3 غتلقاه، لان هنا ملي درت نفس لوبجي، ماشي غير واحد لو شون عنده نفس المعلومات. دونك نفس لوبجي اجيتيتو في الطابلو، ما درتش غير نيو ودرت نفس المعلومات. دونك هنا تروتون ليا 3 غتافيشي ليا 3. تري بيان. من بعد لا لونغور هنا كاين غومارك تنديرو تي بوان كاونت. دونك قبيله كانت تي بوان لينت، عقلو دابا ماشي لينت، كاونت. دونك في الري ليست وحتى في لي ليست جينيريك غنشوفهم دابا شويه تديرو كاونت ماشي لينت، كاونت عقلوا عليها، تعطيك لاطاي ديال الطابلو. إذا كومبري تري بيان. نقدر نديكلاري باغ اكزومبل نفس حاجه ان طابلو عادي ولا الري ليست، ونقدر نكوبي باغ اكزومبل الطابلو تي ديالي الري ليست ديالي نكوبيها في واحد الطابلو تي ونعطيه يبدا يكوبي من الزيرو. دونك الطابلو كامل تي ديالي غيحطو في الري ليست في الطابلو تي العادي. تقدر دير هاد الطابلو تا هو الري ليست ماشي مشكل. تقدر دير ايكوالز، ولكن هذه نفس حاجه تدير الباساج باغ ريفيرونس. دونك شرحتها قبيله في لا فيديو اللي قبل كما قلت لكم. كلير تقدر تكليري واحد الطابلو. هنا طابلو عادي راه بغينا نديرو كلير دابا دونك غنديرو سميت الطابلو ديالنا الاري ليست بوان راحتو كاينه عندها لا فونكسيون كلير. درت كلير بحال هكا غنسيبريمي طابلو كامل. نقدر نقول لي انا كلير غير واحد لي كاز ماشي كلشي. دونك تري بيان دي كلير تري بيان. دونك هاد تي ماجيسكول فرقوا بين تي ماجيسكول و تي مينيسكول. تي ماجيسكول خليتها طابلو عادي. تري بيان. دونك هادو هما لي فونكسيون. نشوف كاين دي فونكسيون مهمين في لي طابلو لي زري ليس. بحال دابا بغيت نسوبريمي، هي اللي سولني عليها قاسي. دونك لا سوبريسيون ديال اون كاز من الطابلو كاين واحد لا فونكسيون مهمه نديرو هنا باغ اكزومبل. كاينه تي بوان اد وكاين هنا تي بوان ريموف. هذه ما كايناش في لي طابلو العاديين. ها لاحظتوا خرجت لي ريموف وكاين ريموف ات. كاينه حتى ريموف رانج غنقدروا نشوفوها. دونك ريموف تعطي شنو الفرق بين ريموف وريموف ات؟ تتقول لي هاد لا ليست هاد هاد لو طابلو ديالي سوبريمي منه هاد لوبجي باغ اكزومبل سي اللي ماجوتي. دونك تي سوبريميه، راه كاين تي سوبريميه. وكاين حتى ريموف ات. دابا راه درتي ريموف ات هنا ما تتعطيش بحال بيتون الشباب. دونك ريموف ات تعطيه. دونك تعطيه هنايا لانديس اللي بغيت تسوبريمي. بحال دابا نقول لي سوبريمي ليا لا كاز دانديس زيرو، الكاز الاولى. دونك هاد لي دو فونكسيون راه ما كاينينش اد و ريموف ات، ما كاينينش في لي طابلو العاديين. نقدر ندير واحد بوكل فور ايتش نافيشي الطابلو باش نتاكد بلا تسوبريما ليا داك السيل الاخر وتسوبريمات ليا حتى لا كاز الاولى باغ اكزومبل. تري بيان. نشوفوا دو فونكسيون وحدين اخرين يكونوا مهمين باغ اكزومبل. هاد ادرانج مزيانه. قلنا تقدر تاجوتي واحد طابلو. بحال دابا اش غندير هنا كرييت واحد طابلو تي وكوبيت. قلنا كوبيت الريليز ديالي في الطابلو. قدرت هذاك الطابلو نعاود نزيدو في التي. تدير تي بوان ادرانج غتزيد هذاك الطابلو تي اللي هو طابلو عادي غنزيدو في التي الريليس. الريليس فيها لي كاز كتر، هاد الطابلو تيتزاد في الاخر. نشوفوا دوطخ فونكسيون مهمين. هنا تري بيان. هاد هادي مزيانه. بوكل دافيشاج وحده اخرى. دونك بوكل دافيشاج قلنا هي تدير فور ايتش، هي تدير فور. نتيستيوها هنا في الاول. دونك لافيشاج هي تتافيشي بفور ايتش، هي تتافيشي بفور. وهنا غتعطيني واحد المشكل علاش انا بغيت نتيستيها لكم. دونك هنا انت اي هنا سميت الطابلو تي قلنا. نقدر هنا نشوف عندي لنا مشكل ولا لا. تي دو اي بوينتو سترينغ. لاحظتوا غدير لنا مشكل وغنشرح لكم علاش. هنا انت اي علاش سطرات لي عليه. مستعمل ديجا
جو كخوا اي ديجا مستعمل. دونك نديرو هنا جي. دونك جي جي تري بيان. دونك نتيستيو هادي. بسم الله. لا باردون جي خصها تكون هنا خطات. دونك خصني ندير هنا حتى هنا جي. دونك في لافيشاج تديرو فور ايتش قلنا تديرو فور هاد العاديه. دونك تسناو تخرج لنا ليرور باش نقادوها. فور جي اكزيكيتيو. دونك بسم الله. نتمنى هادشي ما يكون فيه حتى ايرور. تري بيان. راه لاحظتوا انا افيشيت الطابلو 3 د المرات الاولين. هادي افيشيتها بفور ايتش، وهنا افيشيتو باش بفور. فور. تري بيان. تري بيان. مزيان. مزيان. هنا كان لي فيرسيون القدامى الشباب تقدروا وقعوا لكم مشكل هنايا. ملي دير تي دو اي تي دو جي بوان تو سترينغ، لي فيرسيون القدام اللي خدام فيزيو ستوديو قديم خصو ضروري يدير الكاست. دونك كدير شي واحد عنده شي فيرسيون وقع ليه مشكل خصك تكاستي، تدير كليون هادي عاد تخدم. كاين لي فيرسيون القدام لان تي دو جي قلنا شنو التيب ديال الاري ليست دي زوبجيكت، بحال تحولهم لكليون باش يفهم التو سترينغ ديالهم. دونك لي فيرسيون القدام يقدر يوقع لكم فيهم مشكل، سينو ما وقعش مشكل صافي. تري بيان. دونك هادي لافيشاج قلنا عادي، درنا اد وريموف، درنا اد رانج. نشوف راه كانت شي فونكسيون بحال دابا دي انسيرت مزيانه. انسيرت بحال في بحال في بيتون بغا نانسيري واحد لوبجي في واحد لا بوزيسيون. بحال دابا هاد السي اجوتيتو باغ اكزومبل في الاخر هنايا، بغيت ناجوتي في الاخر، بغيت نانسيري في واحد لا بوزيسيون. بوان انسيرت وتنعطيه باردون نديروها انسيرت عاديه. بوان انسيرت وتنعطيه لا بوزيسيون باغ اكزومبل انسيري في لاكاز بوزيسيون 2. وشنو هو لوبجي اللي غنانسيري؟ غنقول ليه سي هو اللي تانسيري. تقدر تانسيري حتى انسيرت رانج واحد الطابلو وتانسيري في واحد البلاصه بوزيسيون ويديكالي كلشي. دونك هاد انسيرت نخدموا بها، نقدروا نخدموا بها. دونك شوف كاينه شي فونكسيون اخرى مهمه. ريموف اد درناها. تري بيان. صافي كاين بزاف لي فونكسيون بغيتو في الدار تيستيهم، اخرين تيستيهم. تري بيان. دونك هادو هما لي زريليس كما قلنا. تقدروا تخدموا بهم في الوطني، هادشي اللي تخدموا به، ولكن سكون ابيل لي ليست جينيريك نديرهم دابا في نفس الفيديو. دونك لي ليست جينيريك هما هادو، هما كاينين في السيستم يوزين سيستم بوان كوليكسيون بوان جينيريك. خصكم ضروري ديروا هذا، ماشي غير يوزين سيستم بوان كوليكسيون. دونك يوزين سيستم بوان كوليكسيون بوان جينيريك تقريبا نفس الحاجه الشباب، نفس الحاجه. كونترا بغيتي لا طاي، اد كاين اد رانج، كاينه كلير بغيتي تسوبريمي، كاين هاد كونتينز نسيت حتى هي مزيانه. هاد كونتينز تعطي تقول لك واش واحد لوبجي تعطي له اون بارامتر كاين ولا ما كاينش في الطابلو. اندكس اوف، ريموف ات، كاينه حتى ريفيرس بغيتي انفيرسي الطابلو. دونك كيفاش تديكلاري اون ليست؟ ساهله، تدير ليست اونتر هاد اصغر اكبر، تدير التيب اللي باغي تكريي، وتدير سميت لا ليست، سميت طابلو ايكالا نيو ليست، وتدير هنا نفس لو تيب اللي باغي، وهنا تدير اقواس خاويين الكونستركتور. دونك نفس الحاجه هنا. الفرق بين ليست جينيريك، دونك غندير هنا نرجع هادي كومونتير، نديرو دابا الطريقه الثانيه. دونك باغي نكريي ليست ديال ديال ليست ديال باردون. وقلنا ضروري خصنا قبل خصنا نديرو يوزين سيستم بوان كوليكسيون بوان جينيريك. بوان جينيريك باردون. بوان جينيريك. دابا عاد يولي عارف لا ليست، عارف هذاك لو تيب ليست، لا كلاس ليست. دونك تندير ليست ديال اش؟ ديال لي كليون. بغي نكريي باغ اكزومبل ليست ديال لي كليون.
ونسميها تي باغ اكزومبل كيما نفس الحاجه ايكال نيو ليست ديال لي كليون، وتندير كونستركتور بحال هكا. وداك الشيء الاخر الشباب نفس الصوره لاحظتوا، علاش قلت لكم الري ليست بحال ليست تتاجوتي اد تافيشي بفور ولا فور ايتش ولا بفور، درت دير اندكس اوف ديال واحد لوبجي، انسيرت دير واحد لوبجي في واحد لا بوزيسيون في الطابلو الكوليكسيون ديالي الليست انسي دو سويت. نفس الحاجه ريموف واحد لوبجي ولا ريموف اد تعطيه البوزيسيون اللي باغي تسوبريمي، تقدر دير اد رانج كوبايتو في واحد الطابلو كلير بغيتي تسوبريمي باغ اكزومبل تي بوان كلير بغيتي تسوبريمي الطابلو كامل انسي دو سويت. يعني نفس الحاجه راه لاحظتوا علاش ساهل هادشي اللي عجبكم بغيتو تخدموا بهادي بغيتو تخدموا بهادي. شنو هو الفرق غتقول لي بين ليس استاذ والري ليس؟ الفرق بسيط ان ليس بحال الطابلو خص يكون فيه هنا ضروري تيب واحد، دونك ضروري تانسيري فيها غير لي كليون. اما الري ليس راه قلنا التيب ديال لي كاس ديال اوبجيكت تقدر تانسيري فيهم لي كليون ولا اي كلاس ايزا كومبري. وغالبا تدير واحد ليس واحد لا غوما تقدر تشوفها في الوطنيات، راه كان هنا بحال دابا عندك واحد لا كلاس كليون وتيريتيو منها دو كلاس، ودرتي واحد ليست طابلو ديال لي كليون تقدر تاجوتي فيه حتى لي كلاس في لي كاس ديال الطابلو، ماشي مشكل ما تتوقعش ايرور. نشوفوا شي فونكسيون اخرى راه كانت مزيانه نتيستيوها من غير هاد لي فونكسيون اللي ديجا تيستينا. ريموف درناها جو كخوا. هاد تريم اكسس ما تيستيو راه بغيتو ما تخدموش بها بزاف، هادي غير بغيتي ترو ديمونسيوني هذيك لا كاباسيتي. شنو هي كاين الكونت وكاين كاباسيتي. كاباسيتي هي شحال لا ليست تقدر يكون فيها من كاس، تقدر دير ديكلاري كاباسيتي ديال ليست، هادي ما تخدموش بها بزاف الا راه عطاو لكم في الوطني. دونك تدير باغ اكزومبل سميت لا ليست بوان كاباسيتي ايكال واحد 10، راه بغيتي الليست تكون فيها 10 ديال لي كاز. فهمتوا ولا لا الشباب؟ ولكن هذه ماشي ضروريه لان الليست راه ديناميك، دونك اصلا فيما تتزيد كاز تتزاد كاز في الطابلو. دونك انت تبقى تخدم غير كونت، وفرقوا راه كونت ماشي كاباسيتي. كاباسيتي راه ديكلاراتي هي شحال يقدر يكون فيه من كاز، كونت هي شحال فيها من كاز بصح. دونك هذه ما تبقاوش تخدموا بها بزاف كاباسيتي. دونك كونتينز هذه اللي قلنا مزيانه، كونتينز تترتورني ليا ترو لا فوس على حساب واش هذاك لوبجي اللي عطيتو كاين ولا لا في لا ليست. تقدروا تخدموا باندكس اوف احسن منا، لان اندكس اوف تقول لك الانديس ديالو بالضبط، ما تقولكش غير ترو ولا فوس. راه كتناقص واحد يعني ما كاينش، كاين تعطيك الانديس ديالو. دونك غادي نساليت هنا لو كور ديال لي كوليكسيون، لي 3 تيب دو كوليكسيون. بقات لنا غير لي ديكسيونير غنديرهم من بعد ان شاء الله. الله يوفق، غنحبس التسجيل.